السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات. مرحبا بكم في الدرس الثاني من دروس علوم الحياة والأرض. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا ريسبيراسيون دون ديفيرون ميليو، اللي هو التنفس في أوساط مختلفة. هذا الدرس فهو تتمة الدرس السابق اللي هو لوبسيرفاسيون دان ميليو ناتوريل، اللي شفنا فيه بعض خصائص أو خصائص الكائنات الحية، اللي هي لا ريسبيراسيون، لا reproduction، لا نوتريسيون ايتترا. اليوم غادي نشوفوا الخاصية الأولى من خصائص الكائنات الحية، اللي هي لا ريسبيراسيون دون ديفيرون ميليو. علاش دون ديفيرون ميليو؟ لأن شفنا دي ميليو أكواتيك دي ميليو تيرستر. كذلك الكائنات الحية مختلفين في المكان فين كيتنفسوا. إذا من خلال هذا الدرس غادي نشوفوا بعض المعارف نكتسبوها، ومنها غادي نتعلموا بعض المهارات ديال التحليل. Comme introduction, chaque être vivant respire dans son milieu approprié au air. إذا أي كائن حي فهو كيتنفس في المكان المناسب له، إما الماء أو الهواء. مثلا الإنسان l'homme ne peut pas respirer dans l'eau، لا يمكن أن يتنفس في الماء. Et le poisson ne peut pas respirer dans l'air، والسمكة لا يمكنها أن تتنفس في الهواء. إذا هذا كاين واحد التعارض، وبالتالي كاين واحد المشكل، كيفاش ان الانسان ما يمكنش يتنفس في الماء، او العكس بالنسبه للسمكه لا يمكنها تتنفس في الهواء. الاسئله اللي غنجاوبوا عليها ان شاء الله في هذا الدرس كاين ثلاثه ديال كيستيون. comment peut-on mettre en évidence la respiration chez les êtres vivants؟ اذا اول حاجه بعدا كيفاش نكشفوا على ان واحد الكائن حي يتنفس. هذا هو الاشكاليه الاولى، يعني الانسان كيفاش نكشفوا على ظاهره التنفس عند الكائنات الحيه. Quels sont les organes respiratoires des êtres vivants؟ يعني الأعضاء اللي كيستعمل les organes هما الأعضاء respiratoires اللي كيستعمل الكائن باش يتنفس. مثلا الإنسان عنده الرئتين. Et comment se réalisent les échanges gazeux chez les êtres vivants؟ كيف تنجز التبادلات الغازية عند الكائنات الحية؟ نبداو بلا respiration en milieu aérien، التنفس في الوسط الهوائي. نبداو بالإنسان chez l'homme هو الإنسان. غنكشفوا على التنفس عند الإنسان. La mise en évidence de la respiration chez l'homme. Pour cette raison on utilise، إذا كي نكشف عن التنفس عند الإنسان غنستعملوا جوج ديال الأدوات. عندنا لو دو شو et l'oxymètre. لو دو شو ان liquide incolore، إذا نورمالمون كيكون هو انكولور ملي كنبريباريوه في المختبر، كيكون انكولور لامبيد يعني صافي. qui devient trouble، يصبح معكرا en présence de dioxyde de carbone. إذا عندما يختلط ويلامس الديوكسيد دو كربون اللي هو ثاني أكسيد الكربون يصبح لونه أبيضا أي عكر. on passe vers l'oxymètre اللي هو جهاز أو عدة من الأدوات اللي غادي مجموعة من الأدوات. est un instrument appareil qui nous permet de mesurer la quantité de dioxygène dans l'eau et dans l'air. إذا فهو الجهاز اللي كيسمح لنا باش نقيسو كمية الأكسجين في الماء أو الهواء، أو نسبة الأكسجين في الماء والهواء. هاد الجوج غنستعملوهم في النشاط الأول اللي كيتكلم على الإنسان. نمشيو لاكتيفيتي 1. دائما الهدف هو لا ميز اون ايفيدونس دو لا ريسبيراسيون شي لوم، بغينا نكشفو على التنفس عند الإنسان. نشوفو الصورة هنايا، عندنا واحد ليليف كي ريسبير دون ان ماسك، واحد القناع غوليي ا اون سوند. لا سوند ضروري هاد الجهاز هذا لا كونسول هو الجهاز ديال الاكسيمتر، عنده واحد لا سوند واحد المجص اللي كيتحسس الكمية أو نسبة الأكسجين في الهواء أو الماء. qui mesure la teneur en dioxygène de l'air inspiré et de l'air expiré. Les résultats s'affichent sur l'écran d'une console EXAO. la console EXAO هي اللي كترجم لنا هذوك النتائج اللي بغينا نحصلوا عليها على شكل أرقام أو ميديان إلى آخره. إذا هذا الطفل أو هذا اللي في الصورة غادي سيقوم بعملية الشهيق أولا، ثم عملية الزفير inspiration puis expiration. Pendant l'inspiration, il va aspirer l'air qui se trouve dans la chambre. La chambre elle est en noir.
هاد الغرفة هادي فيها الهواء اللي هو ديال الجو، ليغ اتموسفيريك. اذا بالنسبة ليكرون كتكتب لينا واحد الرقم اللي على الشاشة 21%. دونك هاد ليغ اللي هو اتموسفيريك اللي كيساوي ليغ انسبيري contient 21% de O2 دو ديوكسيجين. على حساب هذا اذا التلميذ غادي يقوم باستنشاق هذا الهواء، وبالتالي غادي ياخذ معاه 21% ديال الاكسجين. ثم غادي يدير عمليه الزفير اللي هي ليكسبيراسيون، غيتزفر في هذه الغرفه هذه عاوتاني. لا الصوند غادي تحس بداك الكميه الاكسجين. لا الصوند في ليكرون ديالها غتكتب لنا 15%. ها ليكرون هي هذه. دونك اش غنقولوا ليغ اكسبيري اللي ولا معمر هذه الغرفه هذه contient 15% de dioxygène كيحتوي على 15% من الاكسجين. اذا عندنا جوج نتائج. pendant l'inspiration وصلنا لواحد النتيجه ان ليغ انسبيري contient 21% de dioxygène. pendant l'expiration وصلنا لاش نتيجه que l'air expiré contient 15% de dioxygène. On va utiliser le dos chaud. عندنا هنا جوج ديال الوضعيات. هاد l'élève va faire l'inspiration puis expiration. Pendant l'inspiration, l'air inspiré va traverser l'eau de chaud. Et pendant l'expiration, l'air expiré va traverser l'eau de chaud. إذا في جوج حالات الهواء المتزفر ولا المستنشق غادي يخترق الماء الجير. هو الماء الجير كيكون قلنا كما شفنا قبيلات انكولور اللي هو صافي. في الحالة ديال الشهيق اللي هي على اليسار غادي يبقى واخا ندوزو عليه 10 المرات وحنا كنديرو عملية الشهيق غيبقى الماء الجير صافي ما يتغيرش. وبالنسبة للحالة اللي على اليمين بوندون ليكسبيراسيون أي الزفير، الزفير غيخترق ماء الجير وغيتعكر ماء الجير. عندنا واحد المعلومة أخرى في الجدول، عندنا هنايا لا كومبوزيسيون دو لير انسبيري اي دو لير اكسبيري. لي كونستيتيون ديالهم هما هادو في الجدول لي كولون لي دو كولون. بالنسبة للير انسبيري عندنا لازوت 79%، الأكسجين 21%، ديوكسيد دو كربون 0.03%، فابور دو فيبل تونور. بالنسبة للير اكسبيري فيه 79% ديال لازوت، 15% ديال الأكسجين، 4.5% ديال ديوكسيد دو كربون، او فورت تونور اون نو. دونك اللي كيهمنا هو اللي دورنا عليهم، اللي درت عليهم دائرة هما اللي كيهمونا. هذه هي الطريقة باش كنركز على المهم والمطلوب في كل نشاط بغيت ننجزو. علاش؟ لأن لازوت ني با ان غاز ريسبيراتوار. لا فابور دو ما كندرسوهاش في الأولى إعدادي، كندرسوها في الثالثة إعدادي. مصدر الهواء، ومنين جانا الهواء عفوا مصدر الماء اللي بخار الماء اللي كنطرحو يدينا عنده واحد التفسير ديالو. اذا غنركزو على لو ديوكسيجين مع لو ديوكسيد دو كربون، كنشوفو هنا 21% في لير انسبيري وكنشوفو 15% في لير اكسبيري. ديوكسيد دو كربون 0.03%، وبالنسبه للير اكسبيري 4.5%. هادو غنحتاجوهم باش نجاوبو على الاسئله التاليه. نمشيو لي كيستيون. À partir de ces documents, répond aux questions suivantes. أول شيء غيدير التلميذ comparer entre la teneur en dioxygène O2 de l'air inspiré et de l'air expiré. غتقارن ما بين نسبة الأكسجين في هواء الشهيق، هي في هواء الشهيق وفي هواء الزفير، وتعطينا واحد الملاحظة. اش كتلاحظ؟ comparer entre l'aspect de l'eau de chaud après l'inspiration et après l'expiration في التجربة اللي الفوق. expliquer les résultats obtenus، يعني غادي دير له واحد التفسير لدوك النتائج اللي حصلتي عليهم في السؤال 1 و 2. ثم رابعا que peut-on déduire، ماذا تستنتج؟ إذا هادو هما الأسئلة اللي غنجاوبو عليهم إن شاء الله في هذا النشاط هذا. نبداو بلا كيسيون الأولى. la teneur en O2 dans l'air inspiré 21%، dans l'air expiré 15%. حنا شفناهم في قبل. donc la teneur en O2 a diminué، يعني نقصات في ليغ. إذا الليغ عندنا 21% وهنا 15%، كنلاحظوا بأن نسبة الأكسجين نقصت. لاسبي دو لو دو شو ابخي لانسبيراسيون، يعني ملي كيدير التلميذ داك عملية الشهيق،
لو دو شو reste انكولور، يعني ما كيتغيرش. ثم بالنسبة ابخي ليكسبيراسيون لو دو شو تروبلي، يعني تعكر، devient بلانش. هاد جوج نتائج في السؤال واحد وجوج غادي نشرحوهم، نعطيو التفسير ديالهم. اش كنديرو في التفسير؟ هاد النتيجتين اللي بالاحمر اللي فيهم تغير ديمينوي مع تروبلي غنعطيو التفسير ديالهم. اما اللي ما فيهش تغيير ما كنفسروش، يعني كنمشيو اللي فيها شونجمون. La diminution de la quantité de O2 montre que l'homme absorbe une quantité de O2. يعني التفسير ديالها هو نقصان كمية الأكسجين، كتفسر باش أن الإنسان امتص أو أخذ كمية من الأكسجين. كيفاش نعرفوها؟ كنديرو 21% ناقص 15%، كتعطينا 5%. Pour l'eau de chaud, l'eau de chaud devient trouble. باش كنفسروها montre que l'homme dégage une quantité de CO2. شحال خدا شحال طرح؟ 4.47. منين جبناها؟ من الجدول. كنديرو 4.5 ناقص 0.03%، وبالتالي كنحصلو على 4.47%. هذه هي الكمية اللي طرح الإنسان، وهي السبب في تعكر ماء الجير. كما قلنا قبيلات لو دو شو. نعيد مرة أخرى بالنسبة لإكسبليكاسيون ديال لو دو شو. لو دو شو devient trouble montre que l'homme dégage une quantité de CO2 اللي هي 4.47. دونك غنستعملو هاد ليكسبليكاسيون هادي باش نديرو لا ديدكسيون. إذا que peut-on déduire؟ on déduit que l'homme respire، يعني كنستنتجو بأن الإنسان في ديك 10 دقائق ولا ديك 2 دقائق ولا 3 دقائق اللي خلينا كنديرو اختبار عليه، غيسبير، يتنفس. ما معنى ذلك؟ سيتادير absorbe le dioxygène d'une façon générale. ما كنبقاش نتكلموا على لي كونتيتي ايتترا. يعني الانسان فهو ياخذ الاكسجين et dégage le CO2. Donc il réalise des échanges gazeux avec l'air. دابا ندوزو في الحصه الثانيه ان شاء الله، ندوزو لو كريكي. شي لو كريكي هذا هو اللي غنبداو ان شاء الله في الحصه الثانيه.